بدي اتشكر مركز ملك سلمان ويعطيه طول العمر بالاعانات اللي عم بيعينها لهالشعب اللبناني الفقير. نحن بنشكر العاهل الامير محمد بن سلمان، والله يحفظه والله يزيل خير على خدماته للمملكة ولأهلنا بلبنان، والله يجزيكم الخير. بتشكر مركز ملك سلمان على مساعدتهم لنا وللشعب هون. الله يعطيهم طولة العمر ويرزقهم، وبتشكرهم بشهر رمضان كتر خيرهم عم يعملوا منيح مع العالم، نمنون عيونهم. نشكر جزيل الشكر مركز الملك سلمان على عطائه، على اهتمامه فينا، لأنه بتعرفي لبنان صار انهيار اقتصادي قد ما تقولي. شكرا لمركز الملك سلمان ويضل بخير، وهالظروف اللي حس فينا نحن فيها وكتر خيره ويعطيه طول العمر. أنا بشكر مركز الملك سلمان على مساعدته اللي هو عم يساعدنا فيها، والله يديمه وقويه وخليه فخر لإلنا. بتشكر مركز الملك سلمان وينعاد عليك الجميع بالخير والسعادة يا ربي. أنا بتشكر مركز الملك سلمان على المساعدة اللي بقدمنا إياها برمضان وغير رمضان، وممنونين عينه والله يجازي كل خير. بتشكر المركز الملك سلمان على المبادرة الطيبة والالتفات الطيبة على المساعدة.